وسط انشغال وترقب الرأي العام الكونفدرالي بعد التطورات المتسارعة لملف الحوار الاجتماعي بعد الجولة الأخيرة التي عقدها وزير الداخلية عبد الوفي الفتيت مع الأستاذ عبد القادر الزهير الكاتب العام، كشف المسؤول النقابي أن عرض وزير الداخلية الذي قدمه في لقاء أمس الثلاثاء فيما يتعلق بالزيادة في الأجور والتحويضات جاء كالتالي: زيادة 500 درهم للسلة لما دون 10 بالرتبة 5، زيادة 400 درهم ابتداء من السلم 10 بالرتبة 6. وحسب تصريح الأستاذ الزهير فإن هذه الزيادة سيتم صرفها حسب عرض وزير الفتيت على 3 دفعات خلال سنة ونصف. الدفعة الأولى 200 درهم ابتداء من فاتح ماي المقبل، بينما سيتم صرف الدفعة الثانية شهر يناير 2020. وبخصوص الزيادة في الحد الأدنى للأجر، تضمن عرض وزير الداخلية زيادة 10% من السميك والسماك. كما تضمن العرض، يقول القيادي النقابي، زيادة 100 درهم على كل طفل من الثلاثة الأوائل، مبرزا في هذا الإطار أن الحوار سيبقى مفتوحا بخصوص كافة النقط المطروحة في الملف المطلبي. وينتظر أن تحسم النقابة موقفها من هذا المقترح الجديد في غضون الأسبوع الجاري بعد اجتماع يكيلها، وفي حالة تمت الموافقة على ذلك سيتم التوقيع على اتفاق قبيل فتح ماي الذي يعتبر محط عمال الاحتجاج السنوي. ويأتي إشراف وزير الداخلية على الحوار مع النقابات المركزية منذ يناير الماضي بعدما رفض سعد الدين عثماني رئيس الحكومة مطالبها بتجويد العرض المقترح ليصل إلى زيادة 600 درهم، وهو ما ردت عليه النقابات واحتجت بالانسحاب من الحوار الاجتماعي. ويعود آخر اتفاق وقعته الحكومة مع النقابات إلى 26 أبريل 2011 في عهد حكومة عباس الفاسي، وانتهى بزيادة 600 درهم في أجور موظفي الإدارات العمومية والجماعات المحلية والمؤسسات العمومية، لكن عددا من الالتزامات المضمنة في هذا الاتفاق لم يتم تطبيقها إلى حد الآن.